وتطهرنا بها من جميع السيئات وتغفر لنا بها جميع الخطيئات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها قصر الآيات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم إنا حضرنا وقرأنا مناقب وليك الكريم. ربنا آتنا خير الدنيا وخير الآخرة وتوفنا مسلمين والحقنا بالصالحين. آمين آمين برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله عليه وسلم سيدنا محمد وآله. أستغفر الله العظيم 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 أستغفر الله العظيم. سبحان الله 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 سبحان الله. الحمد لله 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 الحمد لله. الله أكبر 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 الله أكبر. إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي إلهي أنت مقصودي